هموت من الكحة، مش عارفة أنام، أسكت؟ لأ طبعًا، قُمت بسرعة غليت ورق الجوافة في المَيّة زي ما أمي الله يرحمها كانت بتعمل، وعايزة أقول لكم لأول مرّة من 15 يوم أنام مرتاحة بالشكل ده. طبعًا مش فاضية أعمل، ولكن قررت إن لأ كده خلاص هابدأ أفوق لنفسي وأهتم بنفسي وأشوف صحتي اللي بتروح دي. تمام. كانت الوصفة دي تعملها أمي في نفس الليلة، تختفي الكحة، يختفي السخونية، تختفي أدوار البرد، التهابات الزور. بس شاركوا الفيديو لان الايام دي الدور ده منتشر بطريقه غير طبيعيه والدواء تقريبا ما بيجيبش نتيجه، فشاركوا الفيديو علشان انا حابه ان الكل يستفاد، خصوصا ان هي الوصفه مفيده للاطفال وكبار السن وللشباب. شاركوها بقى كده علشان الكل يستفاد، وجزاك الله كل خير. كانت امي الله يرحمها تجيب ورق الجوافه تغسله مره واتنين وتلاته، بعد كده تجيب الكسرولة تحط فيها مقدار الميه. طبعا انت لو كتير في البيت هتعملوا المقدار كتير، انا علشان عامله ليا بس فعامله ايه الكميه دي. واول ما الميه تبقى سخنه معاكم تنزلوا بورق الجوافه، ما تستنوش الميه تغلي، لا عايزين الورق يغلي مع الميه. تمام. يعني والميه دافيه كده تنزلوا بالورق. عايزينه بقى يغلي مره واتنين وتلاته واربعه لحد ما مقدار الميه ينقص نص كوبايه. كانت امي بتغسل ورق الجوافه ازاي، ده مهم قوي. الوصفه دي لو عملتوها واللي هتشوفوه في اخر الفيديو رهيب رهيب رهيب، بما اننا داخلين على الدراسة. بجد الوصفة جبارة الله يرحمك، بجد الوصفة دي تدرس. تمام. كانت تجيب ورق الجوافة كده، لان طبعا انتوا عارفين الشجر بقى والتراب والجو ده اصلا كله تراب. تجيب الورق تغسله تحت المية الجارية كده من الحنفية. الله يرحمها ويرحم الاموات جميعا يا رب، ويسكنهم فسيح جناته الفردوس الاعلى من الجنة. تمام. المهم يا حبايبي، بعد ما كانت تغسل الورق تحت المية الجارية نبدأ ان احنا نجيب طبق كده ونحط نقطة من الخل، نقطة فقط لا غير، مع ربع معلقة من الملح، ونسيب الورق كده في المية والملح والخل لمدة 5 دقايق. بعد 5 دقايق تغسله تاني تحت المية الجارية. سيبته هنا بقى لحد ما غلى تماما وكمية المية نقصت وكل الفوائد والخلاصة بتاعت ورق الجوافة نزلت في المية زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة الطريقة اللي نغلي بيها علشان ناخد خلاصة ورق الجوافة الفظيعة الجبارة اللي هتقضيلك على الكحة وتجيب يعني بص مفيش كحة بقى، مفيش برد، مفيش التهاب لوز، مفيش عند الأطفال، مفيش التهاب حلق، مفيش أي حاجة من الحاجات دي. مفيش حاجة اسمها رشح وكحة، قسما بالله عملتها في نفس الليلة أنا ارتحت. جبت ليمونة قسمتها نصين زي ما كانت بتعمل وعصرتها فوق مغلي ورق الجوافة اللي هتشوفوه دلوقتي في الفيديو واللي لسه جاي هيبهركم. بعد كده بنبدأ نحليها بعسل النحل. هبدأ كده اخد معلقتين 3 من العسل. العسل ده كنز ومعجزة، العسل ده أقوى حاجة للمناعة، بتقوي المناعة، هو ده اللي هيحميكم من البرد ومن الكحة وهيقوي المناعة بتاعت جسمكم. هنقلب بقى العسل مع كل المكونات في الجزء التاني دلوقتي حالا هتشوفوه، هتدعولي عليه كبار سن وشباب وبنات وأطفال. وبما إننا على دخول الدراسة فمش هتقدروا أصلا تستغنوا عن الجزء التاني. دي بقى يا حبايب قلبي هتشربوها. انت شربتيها، انا طبعا عامله اكبر كوبايه في البيت لان قررت ان انا يعني ايه الدور ده خلاص جبت اخري منه وان انا عايزه اخف فعلا، ما كنتش بنام. مجرد ما عملت اكبر كوبايه وشربتها، بصوا لازم تشربوها وهي سخنه بقدر ما تتحملوا. يعني انا بصراحه شربتها كده على طول وهي سخنه. والله العظيم انا لاول مره انام تقضي على الكحه من اول مره، فظيعه. اما بالنسبه للجزء ده فكانت الله يرحمها تعملهن دايما واحنا نازلين الصبح الساعة 6 الصبح أنا فاكرة، وإحنا نازلين المدرسة تجيب معلقتين العسل وتعصر عليهم نص ليمونة. شاركوا الفيديو لو وصلتوا لحد هنا، بجد الناس كلها هتستفاد وكل اللي هيجربها هيدعي لكم عليها. وجزاك الله كل خير. واكتبوا لي بتشوفوني منين. لو اول مره تشوفوني انا مامة سولا اسراء فتحي كيتشن. هنقلب بقى يا حبايبي الليمون كويس قوي مع العسل. تمام. وده بقى احنا هنشربه على الريق بالمعلقه كده ناكله مع الريق. واولادك ولو انت نازله الشغل، لو جوزك لو ابنك لو اخوكي لو باباكي لو مامتك، دي بتقضي على التهاب الحلق، على الصديد اللي بيكون في اللوز عند الاطفال، بتقوي المناعه، بتحمي من ادوار البرد من الكحه والسعال والرشح. جربوها، اشوفكم على خير.